GPT الذكاء الاصطناعي برجولية ال plateforme تحفونة على الاخر، مهما يكون وصفناها في الفيديو الاول الوصف هذاك برجولية شوي فيه، لاني منصة محترمة جدا جدا وخدمتها منظمة، ولاحظوا انه ارباح في اقل من اسبوع، في اسبوع تقريبا حققنا 31 دولار، يعني رسمانا قريب يرجع ça y est، جونا باهي، 100 دولار قريب نرجعوها. من بعد باش نكملوا هذاك الكل في ارباح. صح ليهم الناس اللي دخلوا معايا من الاول، normalement جوهم باهي حتى هما. بالنسبة لكم انت نجموا زادة تدخلوا لانه ما فاتكم شيء، تدخل تخدم جوك باهي، ترجع راس مالك، من بعد باش تبدا في الارباح. قد ما تواصل ال plateforme انت باش تربح اكثر. plateforme منظمة، plateforme سحبنا منها مرتين واليوم باش نعملوا منها سحب كبير. عندنا توا في ال compte 30.5 دولار باش نسحبوها. سحبنا منها قبل ب10 والمرة الثانية زيد سحبنا 10. خلينا نشوف السحوبات مع بعضنا بالإثباتات. أول سحب كان نهار 21/7، وصلنا بعد بنهارين. ثاني سحب كان نهار 24/7، كيف كيف وصلنا بعد بنهارين. خلينا نتأكدوا من ال Binance وفرد مرة نشوفوا l'adresse اللي وصلتنا. وصلنا نهار 27/7، يعني تقريب 3 أيام، ما قعدتش 3 أيام بالضبط، أقل شوي. وصلنا السحب 8.43 دولار. خلينا نشوفوا l'adresse TT، المرة هذه TTG فيها 74,000 دولار، 300 مليون توانسة يا الولاد. هذه محفظة قاعدين يرسلوا منها في السحوبات وتتلقى في الإيداعات. تفرج السحوبات: 500 دولار، 117، 150، 300. برجولية محفظة عالمية. تفرج تفرج يا خوي، بسم الله ما شاء الله، ناس قاعدة تعمل في إيداعات كبيرة، 776 دولار، 3 ملايين توانسة. باش نعملوا سحب مع بعضنا، خلينا نمشوا withdraw، من بعد نحط all المبلغ الكل، next، نعمل send ال code باش يوصلني لل Gmail. نكتب الكود مع بعضنا، من بعد نكونفيرمي. بعد لا نحط رمز السحب متاعي المتكون من ستة أرقام. عندنا 30.5 دولار، normalement في أقل من 3 أيام باش يوصلنا السحب متاعنا. ننتظروه الولاد ورجعوا باهي باش يوصل. خلينا نعملوا مراجعة. راكم تنجموا تدخلوا ب50 دولار باش تعملوا ايداع 45 برك. علاش؟ لانه اي واحد باش يسجل ويدخل ال groupe باش يتحصل direct على 5 دولار، يولي مطالب انه يصب كان 45. لكن ما ننصحكمش تصبوا 45، لانه اذا تصبوا 45 باش تتحرموا من كل شيء ما عدا الربح اليومي اللي هو 1.6 دولار، ارباح الفريق، المكافآت اللي يعملوا فيها، الانشطه اللي يعملوا فيها، ماكش باش تتمتع بها. donc تصب 95 دولار اللي هو ال level الاول، يوميا تربح 3.4 دولار بالقدا كيف انا واي واحد باش تدخله باش تربح عليه، وثم عمولة يومية، وفما المكافآت اللي يعملوا فيها اسبوعيا ويوميا تنجم تشارك فيها. تنجم كيف كيف تنتقل للمستوى الثاني ب 200 دولار باش تحقق تقريبا 7 دولار يوميا. تنجم تحلم ثلاثة مع بعضهم، بالعكس انت باش تقوي الارباح نتاعك. هنا باش تترقى من ال level الاول للل level الثاني يلزم تدخل ثلاثة من الناس. نلاحظوا الشروط، انا مدخل واحد، مازالوا لي زوز. صابين 100، فما شكون صاب اقل من 50. خلينا نشوفوا بالله ارباح ال team. نزيد نفكركم انه team فما commission يوميه تتحصل عليها من الفريق. مثلا انا امس الشخص اللي صب 100 دولار وبدا يخدم ربحت عليه 0.17 دولار، بالاضافه لك الخدمة، الأرباح اللي تحصلت عليها، المكافأة كي عمل هو إيداع، وفي ظرف نهارين تحصلت على 0.34 دولار من العمولة اليومية اللي يخدم بها هو. donc راهي فما برشا مكافآت. بالإضافة لهذاك الكل، كيف تترقى من المستوى الأول للثاني تهز 30 دولار، من الثاني للثالث تهز 50 دولار. فيها برشا مكافآت، donc نتبعوها وندخلوا ال groupe تليجرام الموجود في صندوق الوصف.